يحبسك البوليس في ال barrage وينحيلك ال permis. وثائق السيارة من فضلك. يا شيف، انا والله غير ما درت والو، والله غير ما نعرف ندير هذه المخالفات. والله كنت نحي ال permis، نحي لي الرزق وراح ندي. انا عندي مرتي enceinte، وكيفاش كنت طيح لي في الليل، كيفاش ندير لها يا شاف؟ يا شاف الله يسترك، نعطي لك انا ال permis. شوف شوف بلي راني زايد انا في قصر البخار. وانت راه باين من اصولك من هذا الشيء، راك فاهمني يا شاف. اسمح لي، اسمح لي، والله ما لقيت. ها هو ال permis. اسمح لي يا شاف، خلاص يا شاف، خلاص يا شاف، يرحم بابك يا شاف. يا شاف، يا شاف. كي يرد لك ال permis. انا الاول واحب المركز الاول، انا الاول ولا ارضى غير بالاول في كلامك. يا لواء تحوس. نحبك عمرتي، نحبك والله غير نحبك. علاش؟ ما كاين والو برك، قلت لك نحبك برك. جا قال لي طعي ماني جاي. Poisson d'avril عندهم. Cousin. Ça va bien, ouais, très bien, الحمد لله. La voiture est en panne d'essence. Ah bon? T'es sérieux là? Sérieux? Comment je vais faire? Non, je rigole, c'est poisson d'avril. Poisson d'avril, oh. Tu m'as eu, ah ouais, tu m'as eu. و poisson d'avril عندنا. عليكم يا اخو، سمعت باباك دار accident. قول والله. باباك، يماك، خوك، la famille، même القط ديالكم وماك. راك sérieux خويا؟ عباك فشلت فشلت فشلت. كاع، c'est bon، c'est bon. فشلت يا خو. بركة فيكم خويا العزيز، معليش معليش، اصبر اصبر اصبر. Poisson d'avril خو، نوض نوض، ما كاين والو يا خو، نوض، راني نتمسخر، راني نتمسخر يا خو. يا ياسين، يا ياسين يا خو، شبيك؟ كي تلاقى مع واحد ويعطي لك ال numéro ديالو بالفرنسي. جاري، واش راك؟ Ça va؟ Ça va، لاباس؟ مهني؟ الحمد لله. فكرتني plombier شريكي جا ليا ديك النهار، عندنا problème في تيوات. Numéro تاعك يا خو en urgence. 021. 021. 72 72 خو. 72 خو، على بالي 72 72. 72 يا سيدي. 72، خسر عليك، شكون ما يعرفش 72؟ انا زايد في 72. 75. 75 75. 75. 75 bien sûr، 28 28 سهله. C'est bon خو. C'est bon. وكي تحب انت تمدلو ال numéro تاعك بالفرنسي. اكتب 023 35 27 35 55 55. كي تكون تسمع موسيقى وتكون وحدك. مش كفاية عليك تجرحني؟ حرام عليك، انت ايه؟ انت ليه دموعي؟ وكي تكون تسمع موسيقى وتكون مع صحابك. انت ليه دموع حبيبي تهون عليك؟ اوه les hommes، طولت خو، لا طولت يا خو، bien ok. طب وليه؟ شنو هذا؟ شنو هذا الغناء؟ ما فهمتش انا، شكون جاب هذا الغناء لهنايا؟ بابا غنى تاني في صمام، وهذا شريكي، وش بيهم هادو؟ يا خو داك الغناء. اصبر اصبر شريكي، اصبر، ما تكسرش كاع راسك. ها ولا غناء.